Yeah. ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم شباب وبنات؟ شخباركم يا محمد جيم اوفر. اليوم راح نلعب ماينكرافت. المهم اليوم راح نلعب ماينكرافت طبعا يا شباب. اليوم شنو راح نسوي؟ والله ما ادري. خليني اولا اسقم الكاميرا وبعدها راح نتناقش. المهم اليوم شنو راح اسوي؟ نستكشف البحر، ندور على ألغاز كده، كهوف تحت، أشياء. أنا أقول كده أحسن. باهي. أوكي أنا أقول كده. المهم إن شاء الله اليوم راح نكتب اسمين من أسماء المشتركين يا شباب. طبعا شنو نعبي الأول، بعد نعبي الثاني كله، بعد الثالث ترتيب الثالث. طبعا هنا ما في ثالث عشان الصندوق. أوكي هنا يو او واي، وين الواي؟ انتظر واي والاس اس اي اف. لو غلط يا صديقي ان شاء الله لن ما تزعل مني. جيمر مش جيمس، جيمر. لو غلط بليز يا صديقي ارجوك انك لا تزعل مني. اوكي اسف لو غلط، راح اصلح لك في الحلقة الجاية. طبعا يا شباب اسف على السحبة، آسف جدا جدا على السحبة يا شباب، لأني عندي ظروف مريض يا شباب. كنت انتظر راح نكتب اسم واحد. الحلقة الجاية راح نكتب اسمك يا صديقي اللي كنت بدي أكتبه. هذا يوسف وهذا أحمد. طبعا آسف طبعا يا شباب على السحبة، والله كنت مريض. لو ماني مريضة والله يا شباب راني هذيك. والله يا شباب راني سجلت لكم فيديوهين لحد الحين. اوكي انتظر، قضيتها شباب. انتظروا شوي انا راح ارجع. شباب اسف نادالي ابي. اللعبة فيها لقلقة وانا كده. المهم كتبنا اسم من اسماء المشتركين، ان شاء الله يكون صح يا صديقي. لو غلط سامحني، اسف جدا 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 جدا. اصوات غريبة عجيبة، نخفض الصوت قليلا يا شباب. المهم انتظروا نعدلو شوية. خلينا نحل الفتحة هنا. احنا المزرعة أخضر. هيا طبعا اسم المشتركين راح يبان لك فوق. انتظر جيب. وين طبت المهم يا شباب. اوكي هنا درت بالغلط، ادري. تحكم ماينكرافت الجوال صعب قليلا. شفتوا تحكمها صعب قليلا يا شباب. والله انا اللي ما اعرف العب. اوكي اصلا اللعبة مو يعني تمام، اظنها مو الاصلية، لكن ان شاء الله بعد ما اصلح كمبيوتري. طبعا يا يوسف اللي كتبت اسمك في غرفة المشتركين، ادري انك سألتني وانا للاسف ما ابيع ابغاه وبدي اصلحه يا يوسف، مشان بدي اشغل بيه وانشر بيه.
يعني آسف. اوكي تبقى 2، هنا في وحدة وهنا، ونطير وحدة من هنا. اوكي عندنا 10 ويت طبعا، 20 ويت والله ما ادري. المهم اوكي في نهاية هاد ما حطينا وحدة. تم يا شباب، اي شباب، طبعا شباب وبنات لا تنسى الضغط على زر اللايك والاشتراك بالقناة لو ما انك مشترك. طبعا ان شاء الله راح احط اسم قناة صديقي احمد في الكومنتات. تدري عندي شغل، ما عندي شغل. المهم مو لازم يركب. هذه واحدة. هيا خلصنا. ستني احط الويت. تدري راح احطه. عن اخوان شنو فيك؟ هات ان شاء الله. حط الدرت هنا والبيت. اظن عندنا لحم حطيناه هنا. اي والله انتظر، ليه ما نحط هذا؟ اوكي طبعا شباب لي باسمه يدخل في قاعة غرفة المشتركين. اكتب لي تحت في الكومنتات محمد. حط اسمي في قاعة، في شو اسمه، غرفة المشتركين. تلخبطت طبعا يا جماعة، وانا راح ان شاء الله احطك. وين القارب؟ هناك يطلع على طول هاد وللدرجة. هيا ندور على شنو، خريطة كنز. المهم ان شاء الله بنلقى يا جماعة ان شاء الله. اصلا بتعطيك دايموند واشياء كثيرة مرة. اوكي اظن ما في ولا شيء. اظن كذا. اي ما في. شنو هاد اللي تشوفونه؟ انتظر راح انزل عليه. ما عليكم. بدنا تحت الحين. بس خلي الصورة تبان. الخيل تاعك وين شهد؟ علاش خشيت علي توا يا باتي؟ نبي الشهد، خدك وين تاع الشهد؟ قعدت في الصالة. ما قعدتش في الصالة.
يا شباب ورجعت لكم، اضطريت اني ارجع طبعا. اعرف مكانه 1500 او 600. المهم يا شباب، طبعا اللي قطعت عليكم ابي دخل علي. اوكي مو مشكلة، راح نرجع. انتظروا بس. هاي نرجع. دخل علي يعرف في الوقت الغير مناسب، لكن انه ابي والله ما ادري شنو اسوي. عادي ما يهم. طبعا انتم تدرون ظروفي ما تساعد على اليوتيوب، يعني احتمال اسيبه فترة اني اصلح اللابتوب يا شباب. يعني لو سيبته مو تقولوا هذا سحب علينا وهني، لا بدي اسيبه فترة بس مشان اسوي لي غرفة لوحدي ومكتب. هذاك الشيء طبعا. اي طبعا ما اكتشفته عشان دخل علي ابي الجميل الرائع هذاك. والله انا لي هنا. اي والله. شنو في ما في صندوق. اوه نو ما في شيء، وانا دمي ضعيفين. من القارب هناك. اخرج اخرج. اوكي ونروح نتقدم قليلا يا شباب، بالك نلقالنا شيء اخر في خريطة كنز. اوكي ان شاء الله نلقى شيء اخر. انا خريطة كنز انتظر شنو. لا روح روح روح. اوكي ما في شيء اظن كده ما في شيء. لكن الخشب هذا والله حلو حلو. راح نرجع ناخذ منه طبعا في المستقبل يا جماعة مشان البيت. انا والله ما ادري في الحلقة الكم، لكن يا شباب قريبا ابني البيت. قريبا ابني معكم طبعا. احتمال اسويه بث مباشر، احتمال مشان اطول ساعة. ذاك شي انا لي من بكرة. خلك مستقيم يا اخوي. انا اشوف اشياء لكن انتو والله ما ادري تشوفونها ولا لا. انزل اظن هنا. لا ما اظن. هذاك حسبت شي. فين القاعد؟ ركبني يا ابني. اوكي ركبني. يعني في هذه الاعماق ما لا يوجد. شنو هاد؟ كالبيت اظنه. يا الله ان شاء الله في خريطة كنز. ما بدي دايموند على الاقل، لا اي شيء. المهم حلو. هيا بينلي. اشوف غرفة الزومبيز. هاد بيت. انتظر هواء بدي هواء. انا يا اوكي رقيت. هاد بيت. راح ننزل نستكشف. ما عليكم. هي هنا المدخل. شنو فيه؟ ما في شيء. لنموت. اشري هيا بليز. لا اوكي لنموت. بيت لكن فارغ. عاد المهم راح نرجع للبيت اظن. لا ما نسيت طريق البيت. لا ما نسيته. اظن مخلف انا هو اصلا ملفنا واجدنا احنا. في شيء هناك. يلا العلامة. اوكي هي يا اخوي اركب. برم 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 كده وعدي. هناك يا جماعة امامي. انتظر بس انتظر. لو في اصوات طبعا يا جماعة اسف طبعا.
وقف هنا جنبي. والله شفت شي يا جماعة، والله هادوا. خلينا نرجع نتنفس قليلا. قلت شفت شي. ننزل الحين نستكشفه إن شاء الله. يا الله بليز. صندوق. ما في. احنا متنا فين القارب يا جماعة؟ القارب بعيد. نرجع للبيت طبعا ما دام ما لقينا شيء. حلقة البحر راح نسويها حلقة واحدة بنفسها. خلينا نقرب طبعا. فين البيت؟ هناك أظن. لا تزيد يا ابني. هو 500 البيت طبعا. أيوة هيك. هي 1500 أو ما أدري كم. والله ما أظن 1500 هو، لكن أنا آخر مرة شفته 1500 صحيح. تظهر لنا نشوف. لكن والله تبقى صورة أحداثيات طبعا يا جماعة. تظهر 1500. يا قربنا هنا. شوف الشجر اللي مقطع أني. هذاك البيت هذاك قدامنا. قلتلكم 1500. قلتلكم والله قلتلكم. أحداثيات تساعد كثير. المهم يا شباب الحلقة الجاية راح ننزل كهف. سمعتوني كويس؟ اوكي خلينا نكسر هاد. جانا مرة واحدة. كز علينا شنو فينا. المهم نمشي نشوفه. السلام عليكم. اخوي شنو تبيع؟ فينك يا كلب يا ورع يا الورع. طبعا مو هو اللي ضربني. راح نسوي بوابة ندى. لكن منين الايرون؟ عندي. اظن الحلقة صارت طويلة مرة. هادي بلوكة ايرون نجيب هنا، وهاد 4. نظم. اوكي 9 ايرون 13. اوكي كويس. المهم نسوي بوابة ندى طبعا. الحلقة الجاية طبعا راح نجيب جولد من ندر. سمعتوني كويس؟ انا مو اطرش. نجيب جولد من ندر. يا محمد انت بتلخبط ولا شنو؟ لا ما بلخبط. سمعتوني كويس. 3 9 اوكي نسوي هذه. سوي لنا خريطة طبعا يا شباب. ورينا. شنو؟ ليه ما تبين يعني؟ اوكي هنا. احنا هنا في جزيرة من هناك. صحيح في جزيرة في الجهة الأخرى. صحيح كمان. تدرون ايش طيح شي هذاك؟ حبل فقط. ما بدي اياه. آسف. طبعا هذه ما تنفع يا شباب عشان أنا ما فيها. المهم أنام وراح أصنع لي شنو تحت القراءة. هي بدها لوح وورق أظن فقط. المهم حدادي من يدك. تجيب هنا. جيب الخشب وهيك ولا هيك. هادي
اوكي، حطه فوق الكرافتنج تيبل. بيش انه صار كبرتها فقط. احاها رد. اما بس عنده ورق 9 هذه. احاها ورقتين جبلنا نفس الشيء طبعا. واحدة طبعا راح اخليها دايم وياي، والاخرى راح اخليها في الصندوق. اظنها تمتسك في اليد هذه. اي والله. طبعا بوابة النذر راح نسويها هنا بالضبط هنا. اوكي، انا ليش حاطه في يدي والله ما ادري. عن المهم جيب لنا ديرت. عندي طريقة طبعا اسوي بها بوابة النذر السريع ان شاء الله. السريع. هاي احاها. اوكي، هو ارتفاعها 5 هو كده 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 كده. اوكي. ادري اني اقول له اوكي هذه كثير. بعدها 1، بعدها كده والله كده. المهم يا شباب فهمت الطريقة هي كده صح؟ والله دايما انسى. اي لا مو اي. اوكي هاك هات الزاوية هادي كمان. هاتها بدي اياها. طيحها. حط لازم ما نسكرها كلها طبعا، حتى من الزوايا طبعا. يا الله. اوكي يعني انا درت وماي ولا بقى تسكر هاد ولا هاد هيك. جيب الماي واحط هيك. طبعا راح اسوي شي عشان ما تندر فوضى. طبعا تسحب الماي. خلاص هاي انزل. هيا هيا الشبل. طبعا نسيت اني اصنع يا شباب. وسع واحدة من هنا، واحدة من هنا. اوكي روح يب. هيا تخطيطات يا جماعة، تخطيطات. المهم ورق الديرت والرمل هات. طبعا نسوي بوت نندر على السريع. كول. هيا كفينا. اوكي يلا كسر. اوكي نزلنا. هيا اوكي. كده واحدة. فين الديرت هذا؟ هيا اسرع. انا بدي اطول عليكم المقطع طبعا يا جماعة. لو ما زلت موصل لعند هذا المقطع لا تنسى الضغط على زر اللايك والاشتراك بالقناة لو منك مشترك. اوكي لكن ما عندي ولاعة راح اسويها. عندي ايرونة واحدة طبعا، ايرون واحد بس وفلنت اظن.
اي اكسر حاجة. اوكي كده كده. ما اظن هنا في دايم ودادي، لا ما يصير، لا مو للدرجة عد تنزل كهف تقطع على دايمود على كده قول، لا هكذا دايمود على ارتفاع 11. ما استحالة يكون كده، لا استحالة، هذه ما تحلم بيها يا الحبيب. 2 هنا خلاص، بقيتين لافا وننهي الموضوع يا جماعة. أخيرا بوابة نقدر نجيب قلد تقليد. بوكات لا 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 بليز شيل البوكت. قبل حرقت نفسي. المهم نبغاه. اوكي هيا كما قلت لكم طبعا شباب، لو وصلنا ل5 لايكات اوكي راح نروح للندر. تسوي حركة الماي. اوكي هيك كمان ادي كده صار تسوي هنا دارت. اوكي ارمي، ابغى انا عارف ادري اني غبي لكن انتظر بس. اوكي تعال انتظروني. طبعا يا شباب وهنا راح تكون نهاية مقطعنا، ان شاء الله يكون عجبكم، اضغط زر اللايك واشترك في القناة لو ما انك مشترك يا حبيب. والحلقة الجاية لا تنسى تحك في هذاك بوابة الندر صحيح، نروح لها الحلقة الجاية لو وصلنا 5 لايكات في يومين. اوكي اضغط زر اللايك حبيبي، اضغط باي. اوكي تم. ادري اني طولت عليكم وباي.